السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سداسية لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. سهلة جدا وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرة البطانية بتاعتنا النهاردة بنستخدم فيها مجموعة كبيرة جدا من الألوان، يعني ممكن البطانية كلها مستخدميش فيها لونين، بس 2 أو 4 أو 6، يعني ممكن تستخدمي فيها أكبر كم ممكن من الألوان، بحيث ان حتى ممكن ما يكونش فيه وحدة بتشبه للوحدة التانية، يعني تقدري تستخدمي فيها بقايا الخيوط بالنسبة لبطانية البيبي. وكمان بالنسبة للبطانية الكبيرة لو انت عندك بقايا خيوط كتير بنستخدم لكل وحدة لونين، بنشتغلها بطريقة معينة. وهنشوف كمان طريقة التشبيك لوحدتنا النهاردة ايه. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي أشتغل في البداية دائرة سحرية، بسم الله، وداخل الدائرة السحرية بنبتدي نشتغل مجموعة من الأعمدة. هسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط بتاعي بالشكل ده، ارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. هنا بيتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبسحب الحلقه التانية من تحتها والف ايدي واخرج الخيط من على ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه عشان اقفل الدائره السحريه بيه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ابتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائره قبل ما اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده، بكون ارتفعت السلسله دي بتقفل الدائره السحريه وبتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو انا هشتغل الغرزه الاولى في البدايه. لكن لو هرتفع سلاسل ارتفاع وابتدي اشتغل الغرزه الاولى فبعتبرها من ضمن سلاسل الارتفاع. غرزتنا الاولى هي غرزه عمود بلفه، بشتغل عمود يعني بزود سلسلتين كمان، لان ارتفاع الغرزة العمود بيكون 3 سلاسل، اعتبرت نفسي اشتغلت منهم واحدة وبكمل عليها بيبقوا 2. بعد كده بكمل كمان عمود. ازاي بقى بشتغل عمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى 2، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2 بقى 2، هلف الخيط واخرج من 2. ما بين كل 2 عمود بلفة باخد سلسلة مسافة واشتغل كمان 2 عمود، 1 2 سلسلة. طيب الدائرة السحرية واسعة ومش عارفة اشتغل، شدي خيط البداية ضيقيها، خلي السنتر زي ما انت عاوزة. كده اشتغلت مجموعة من عمودين وسلسلة، مجموعة من عمودين وسلسلة، تالت مجموعة من عمودين، 1 2 سلسلة، بقى عندي كده 2 4 6 2 عمود يبقوا 8 سلسلة، 2 عمود يبقوا 10 وباخد سلسلة، 2 عمود بقوا 12، 1 عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. رقم 12 بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وبعد كده اخد سلسلة في النهاية. بعد ما خلصت 12 عمود ما بين كل 2 منهم في سلسلة مسافة، بشد بقى خيط البداية، بقفل مركز او سنتر الدائرة بتاعتي كويس جدا. هروح لتالت سلسلة ارتفاع، 1 2 3، وادخل واخلي معايا خيط البداية، اسحب الخيط واخرج منهم ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. طيب محتاجة خلاص بقى ان انا ابتدي اشتغل في السطر الجديد بنفس اللون عندي هنا. هشتغل ازاي يا بنات؟ هبتدي اشتغل فوق كل عمود منهم عمود بلفة، وفوق السلاسل باخد ايه يا بنات؟ بصوا عندي هنا فوق الاعمدة اشتغلت 2 عمود، وفوق السلاسل اشتغلت عمود سلسلتين عمود، او عمود سلسلة عمود على حسب ما انتي ماشية من البداية. احنا هنا ماشيين سلسلة فبنشتغلها سلسلة. فوق العمود اللي انا واقفة عنده اللي هو 3 سلاسل برتفع 1 2 3، وبعتبره اول عمود فوق اول عمود. هروح للعمود التاني واشتغل عمود، ارجع فوق السلسلة اللي كنا بناخدها تحت اشتغل عمود سلسلة. وزي ما قلنا مع بعض على حسب السلسلة او السلسلتين بتاخديهم من تحت على حسب حجم الفراغ اللي انتي بتشغليه. انا مش حابة حجم الفراغ يكون كبير زي ما احنا شايفين فراغات صغيرة، وده اللي انا طبعا محتاجاه، فبشتغل سلسلة واحدة بس. لو حابة حجم الفراغ كبير بتشتغلي سلسلتين مسافة.
وفي نفس الفراغ بشتغل كمان عمود. ارجع هيقابلني العمودين، واحد اتنين، بشتغل فوق كل واحد منهم عمود، واحد واحد. هتقابلني السلسلة، المسافة بشتغل فيها زاوية مكونة من عمود، سلسلة، وكمان في نفس الفراغ هو عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. نرجع عمود عمود، وفي السلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود، عمود عمود، في السلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود لغاية ما بخلص الشكل بتاعي كله، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر اتبقى عندي هنا انا اشتغلت عمود عمود، فوق السلسلة بشتغل عمود سلسلة، وهروح اشتغل اخر عمود عندي واغير اللون الجديد. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف خيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين مش هسحب بنفس اللون اللي معايا، هبتدي اجيب اللون الجديد اقفله عقدة بداية، واسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. خيط اللي احنا كنا بنشتغل بيه بشد الخيط بالشكل دوت، بظبط طول الغرزة بشكل مظبوط، واروح لتالت سلسلة ارتفاع، ابتدي اقفل فيها بغرزة منزلقة، واخلي معايا اطراف الخيوط كلها. السطر اللي جاي بيكون زي ما احنا شايفين، بشتغل فين اهو، بصوا فوق السلسلة بشتغل عمود سلسلة عمود، وبعد كده بشتغل عمود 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 عمود، يعني فوق كل فراغ بيقابلني بشتغل عمود بلفة واحد. خلاص بتبقى هي شغلي كله هو بنفس التكرار كده. احنا فوق الثلاث سلاسل برتفع فوقيهم واحد اتنين تلاتة، وفي نهاية السطر هتبصوا تلاقوا عندي هنا عمود بشتغل عليه بردك عمود، بس قبل منه بيكون فيه السلسلة اللي بشتغل فيها زاوية مكونة من عمود سلسلة عمود. فوق العمود التاني بشتغل عمود، كل عمود بيقابلني بشتغل فوقيه عمود زي عمود كده. اشتغلنا 3. طيب زي ما قلت لكم ان انا طبعا العمود رقم 4 بيكون هو الموجود عندي ايه في اخر السطر. هنا هتقابلني السلسلة، بشتغل عمود سلسلة في نفس الفراغ عمود، ودوت اللي بيديني التزايد على مدى سطور الارتفاع اللي انا برتفعها. فوق الأربعة عمود بشتغل 4 عمود، واحد اتنين تلاتة 4. طيب عايزين نشوف الأعمدة ال4 دول بقوا 4 ازاي، ما هم تحت كانوا 2 صح يا بنات؟ أنا كنت بشتغل تحت في السطر الأول 2 سلسلة 2 سلسلة وهكذا. نتيجة إن أنا كنت بشتغل فوق كل سلسلة عمود بيكون مكمل للمجموعة اللي على اليمين، والعمود وسلسلة، وبعد كده العمود اللي على اليسار في نفس الفراغ بيكمل المجموعة اللي بعدها. كل مجموعة بتاخد عمود من على اليمين وعمود من على اليسار، يعني بتاخد في كل سطر زيادة 2 عمود بلفة. أنا هنا طبعا زي ما اشتغلنا هنا ايه، اشتغلت كده الزاوية عمود سلسلة عمود، ورجعت اشتغلت ال4 عمود، وهرجع اشتغل في الزاوية عمود سلسلة عمود. طيب نشوف بقى نتيجة دوت هيحصل ايه. عدد الأعمدة اللي عندي كان تحت 1 2 3 4، لما ازود واحد من هنا وواحد من الزاوية دي باخد اللي هو طبعا العمود اللي على اليسار في الزاوية دي، وباخد العمود اللي على اليمين في الزاوية دي، ده بيكمل هنا وده بيكمل هنا، اصبح العدد معايا 1 2 3 4 5 6. السطر اللي جاي لما هاجي في السلسلة هنا اشتغل عمود سلسلة عمود، وفي الزاوية دي اشتغل عمود سلسلة عمود، واحد منهم اللي هنا اللي على اليسار هيكمل لي المجموعة هنا، واللي على اليمين هنا هيكمل المجموعة. هيكون في السطر اللي بعده عندي 8 غرزة عمود بلفة. السطر اللي بعده لما نزود 2 على ال8 هيبقوا 10. بس هي نفس الطريقة اللي بشتغل بيها الشكل السداسي لغاية ما بوصل لاخر سطر. بشتغل سطرين بلون، والثلاث سطور الباقيين بشتغلهم بلون تاني. هرجع تاني اكرر فوق ال4 عمود بشتغل 4 عمود، واحد اتنين تلاتة 4. والسلسلة دي هي اللي بتفرق معايا في العدد، لاني بشتغل فيها كأني بشتغل تزايد، عمود سلسلة، وفي نفس الفراغ بشتغل تاني عمود تاني، وبكرر بقى بنفس الطريقة فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلة عمود سلسلة عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هنا بيكون عندي
بعد ما بشتغل الزاويه عمود سلسله عمود، بلاقي العمود اللي هنا اللي كان في اول واحد في المجموعه اللي تحت لسه ما اشتغلتوش بشتغله، وفي ثالث سلسله ارتفاع بقفل بمنزلقه من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، برتفع 3 سلاسل واشتغل فوق كل عمود عمود لغايه ما اوصل للسلسله، اشتغل عمود سلسله عمود، يعني نفس التكرار اللي احنا بنشتغله. بعد كده بقفل بمنزلقه في ثالث سلسله ارتفاع انا اشتغلتها، واكرر المساله دي لغايه ما اوصل للثلاث سطور بنفس الطريقه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت 3 سطور بنفس اللون الاخير، ببتدي اخر غرزة اشتغلتها بقفل بعدها في ثالث سلسلة ارتفاع من اول غرزة بكون شغلاها في السطر، بنقفلها بغرزة منزلقة او بالخيط والابرة، ببتدي اخيطها في المكان. طيب بعد كده ببتدي اشبك الوحدات مع بعضها. لما باجي اشبك الوحدات بحيث ان احنا طبعا عندنا كل وحدة بلون، بنشبك بغرزة المنزلقة، بس لازم تشتغلي بلون من اللونين الموجودين عندك في اخر السطور. يعني انا عندي هنا الوحدة دي بتنتهي باللون اللبني، والوحدة هنا بتنتهي باللون الاورنج، يا استخدم الاورنج في التشبيك يا استخدم اللبني في التشبيك. تمام يا بنات؟ وما بين كل وحدتين طبعا بنشوف الالوان اللي هي طبعا مشتركه في السطور الاخيره، وببتدي اشبك بيها. لما باجي اشبك بغرزه المنزلقه بشبك على ظهر الشغل، لو غرزه حشو بشبك على الوش، اما في المنزلقه بشبك على ظهر الشغل. بالنسبه طبعا للخيوط دي انا بقصها خلاص، بعد كده حتى الخيوط البدايه دي ببتدي اقصها لاني اشتغلت عليها بما فيه كفايه. بجيب بقى كل زاويتين على بعضهم بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي بقى اجيب اللون ايا كان بقى، اللون اللبني او اللون الاورنج على حسب انتي هتستخدمي ايه من اللونين الموجودين عندك في اخر الوحدتين. ببتدي بالشكل ده اقفل عقدة بداية، اجي هنا من تحت السلسلة اللي في الزاوية اسحب الحلقة بتاعتي دي وارتفع سلسلة واحدة بس مجرد للتثبيت. علشان امشي بقى همشي ازاي يا بنات؟ بصوا انا بيكون عندي هنا حلقة امامية وحلقة خلفية، وبرضك في الضلعين دول حلقة امامية وحلقة خلفية. لما باجي اشبك بغرزة المنزلقة بعمل ايه؟ باخد الحلقة الامامية في الشكل اللي قدامي هنا، الوحدة اللي قدامي، واخد الحلقة الخلفية، بشوف طبعا اول غرزة فين اهي، بسيب الامامية هنا وباخد الخلفية باك لوب، يعني فرونت لوب مع الباك لوب، واسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. تاني بكرر، بدخل معايا حلقة، بدخل في الحلقة الامامية من الوحدة اللي قصادي والحلقة الخلفية من الوحدة اللي ورا، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. لما باجي اسحب بسيب الخيط شوية عشان اخلي الشغل مرتاح مش مشدود معايا. هدخل الحلقة الامامية اللي قصادي والحلقة الخلفية اللي في الشكل السداسي اللي في الخلف، هسحب الخيط واخرج منهم ومن الحلة الموجودة عندي على الابرة، وبريح الخيط زي ما احنا شايفين. وهكذا في كل خط بشتغله بشوف اللونين المشتركين ما بين كل وحدة ووحدة، واسحب بالشكل دوت اشبك الوحدتين مع بعض، بحيث هنشوف دلوقتي لما هاجي اقلب وش الوحدة بيبان معايا لون من اللونين، بيكون هو الخلفية طبعا لمكان التركيب دوت او مكان التشبيك دوت. لكن لو شبكت بلون مختلف عن الاتنين هيكون النتيجة طبعا مش لطيفة، وهيكون في خط باين في المنتصف بلون مختلف. بمشي لغاية ما بوصل تاني للزاوية بالشكل دوت وبسحب الخيط بتاعي كده. لما باجي بقى اعدل للوش التاني، بصوا يا بنات انا معنديش اختلاف خلاص ما بين الوحدتين، تشبيك بطريقة نظيفة جدا ومميزة. اللي باين عندي من تحت هو اللون الاورنج، كأنك بالظبط انت ده نهاية السطر اللي باللون الاورنج، مفيش اي مشكلة. الخطين طبعا اللي هي الحلقة الامامية من هنا والحلقة اللي هي الامامية من هنا اللي احنا كنا بنسيبهم، دول موجودين عندي في الوش كده بيديني شكل جمالي جدا مميز زي ما احنا شايفين. لو انا هشبك وحدة تانية بلون تاني هنا، يا اما اشبك بقى باللون اللبني او باللون السطر الاخير اللي انا شغلته من الوحدة التانية، وبفضل اشبك وحداتي، يعني بشغل كل الوحدات وزي ما قلت لكم من الوان كتير مختلفة، وبشبكهم في بعض بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. ولو بالخيط والإبرة، لو مش حابة تشتغلي بإبرة الكروشيه بتشبكي بنفس الطريقة، بتقلبي القطعتين على الظهر وبتاخدي الحلقة الأمامية مع الحلقة الخلفية من الوحدة اللي وراها، وبتبتدي تخيطي رايح جاي رايح جاي لغاية ما تخلصي الخط بتاعك اللي انت بتشبكيه. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، فكرة سهلة وبسيطة، وان شاء الله تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. اتمنى طبعا ان هي تعجبكم وتكون حلوة معاكم. ما تنسوش فضل الله يسا امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.